السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد آدم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. خوتي رانا في la maison BM، la maison BM غير الغوال هنايا محاينك، راهي غير ال série X هنايا، X 2، X 3، X 4، X 5، X 1. هذه مبيوعة خاوتي، هذه ثاني مبيوعة خاوتي. التخفيضات راهم كاينين في la maison تاع Lahr Schwarzwald خاوتي. ما كان نوري لكم غير خفيف ظريف parce que راني حاب ندير vlog. وهاوليك مثلا كيما هذه الخريده الزينة خاوتي، هذه 53,000 اورو ولات 37,000، من 53,000. Imagine-toi سنة 2021 28,000 كيلومتر 178 PS، شو شحال كانت تسوى؟ من 53,000 ولات دير 37,000. معناتها خاوتي العزاز لو كان نحسبوها حسابيا هذا الطوموبيل دير 37,000، لو كان تجي هنايا تهضر معاه كانت دير 53,000 رجعوا 37,000، كون تنقص له نتايا مثلا تبكي له وترجعها له 35,000، مثلا 35,000 اورو تشريها ليه. و 2021 هذه تدخل للجزائر parce que هذه شهر 5، لا ما تدخل الجزائر، بصح لو كان يكون القانون اللي تدخل الجزائر مثلا 35,000 اورو خاوتي تجيك 400، تجيك 510 ملايين. هذه خاوتي الخريده الزينة هذه مثلا وكانت كان تسوى 510 ملايين لو كان تشونجي الاورو بالبنكه، ويزيد ينحي لك 19%. معناتها مثلا هذه يزيد ينحي لك 19% خاوتي، 19% كي تضربها في 3.5 تجيك نقولوا 6000 7000، نقولوا 7000 اورو. 7000 اورو راه 140 مليون، 140 مليون تنحيها من 500 مليون خاوتي تولي دير هذه الطوموبيل تشريها ب 360 مليون. هذه خاوتي وكان لو كان يخلوها، لو كان يخليو انواع تاع السيارات هذو يدخلوا ويشونجيو لك دراهم الاورو في البنكه خاوتي تسقام لك هذه 360 مليون. ما نروحوش الطوموبيلات خاوتي مثلا هادو غوال، هادو طوموبيلات خاوتي. مثلا نروحو طوموبيل كيما هذه، طوموبيل وحده تسوى 20,000 اورو مثلا. برك حبيت برك سما جات في بالي قلت والله غنوريها لخاوتي. مثلا كيما هادو الطوموبيلات هادو خاوتي اللي راكم تشوفوا فيهم قدامكم، هادو خاوتي هذيك دير 23 25,000، هذه 22,000. شوفوا خاوتي كيف دايرين، راكم في la maison خاوتي باش ما تنساوش la maison خاوتي، يعطوكم les pneus تاع الشتاء في الصيف وتاع الشتاء تاع الصيف في الشتاء وتاع الشتاء في الصيف، وينحوا لكم 19% كي تخرجها من اوروبا، ويزيدوا يعطوا لك ال garantie ولا الضمان سنتين. مثلا 23,000 مثلا كيما هذه خاوتي، نديروا الحسابات ثاني كيما هذه ياك. هذه راك تشوفوا فيها الخريده الزينة هذه خاوتي دير 19,420، هذه 19,000 سنة 2018. حنا ما عادش تدخل للجزائر، لكن معليش حنا نحسبوا، حنا نقولوا، حنا نتمناو. قال لك اللي يستنى خير من اللي يتمنى، واللي يتمنى خير من اللي يقطع لياس. حنايا الواحد كي يكون يستنى في حاجة مليح، كي يكون يتمنى خير من اللي يستنى خير من اللي يتمنى، بصح تمنى ما تقطعش لياس. خاوتي لداخل الشبوب والهبوب وما كان لا نحكي لك. هذه مثلا خاوتي نقولوا اسيدي باش نديروا ال chiffre rond برك، نقولوا اسيدي هذه ماشي 19,000، هذه 20,000، هذه 20,000 اورو. 20,000 اورو خاوتي هذه لو كان تشونجيها بدراهم البنكه، شوف هذه لو كان تشونجيها بدراهم البنكه تجيك 300 مليون. 20,000 اورو في 15 تجيك 300 مليون، OK 300 مليون. ولو كان يزيدوا هو ينحي لك 19%، هذا حبيبنا هنا la maison ينحي لك 19%، 19% و 19% 38%، معناتها لك 3800 اورو. 3800 اورو كي تضربها تولي لك 80 مليون، OK صح 80 مليون. وقلنا هذه الطوموبيل دير 300، معناتها الطوموبيل هذه تولي تسوى 320 مليون. صدق حبيبي هذه تولي لك 320 مليون، ويعطوا لك la garantie عامين، ويعطوا لك les pneus تاعها. بصح المشكل ما يدخلوش هذو السيارات الجزائر. هذه هي الحاجة اللي شو شحال شابين خوتي. والنقال داخل. راني نقول لك ما تامنش عقلك، راكم فاهمين؟ النقا خاوتي ما تامنش عقلك. نروحوا لوحده الطوموبيل خاوتي نفتحوها، هي مفتوحة شفتها مقبيله. نروحوا خاوتي المهم كاينين ثاني هذو الطوموبيلات خاوتي راهم فيهم تخفيضات. مثلا ناخذ كيما هذه برك، هذه اللي راح نفتحها، هذه اللي راح نفتحها خاوتي فيه تخفيضات. هذه هذا الغول هذا اللي راك تشوفوا فيه قدام، راك تشوفوا فيه، ها هذا الغول خاوتي هاو شحال كان يسوى 51,000، وهاو شحال ولا 38,000. BM 320 Touring 2021، 10,000 كيلومتر ماشية، 184 PS. المهم خاوتي انت تشوف طوموبيل كيما هذه، كاين اللي يقول لك قديمة ومنا، شنو قديمة؟ الاخضر الاخضر الاخضر، افتح هاولي شوف الشبوب والهبوب اللي داخل الحب. شوف هذه مقبله عرفتها بلي مفتوحة. تحية قاعدة والاخضر ونزع نوسال، اقسم بالله غير واحد الريحة، ريحه رائعة جدا. المهم خاوتي هذه هي. المهم خاوتي كاين تخفيضات في la maison هذه واسمها l'Arche شفارتسفالدا. باش نعطيكم l'adresse، كاين اللي من بعد يقول لك عطيني l'adresse. ها واسمها فرايبورغ شتغاسه 13 77933 Lahr. هذه هي l'adresse اللي حب يعيط لهم ولا يجي يشوفهم ولا يكونتاكتيهم ولا. المهم هذه هي، ربي يبارك فيكم. تحية كاع خاوتي اللي كنتو تفرجوا فينا. وكاينين خاوتي علاش ما رانيش حاب نقعد مع الطوموبيلات، لانني راني داير vlog، راني مصور لكم. حبيت برك قلت لكم انا وين نكون فرحان نجيبكم معايا خاوتي. ان شاء الله كل واحد راه معايا هنا يقول امين، ان شاء الله ربي يعطيه وحده كيما هذه طيارة. حاكم طالبي صاحبي وخويا وحبيبي، اقسم بالله غير البارح كنت نعيط لك وسامحني ما عيطتلكش. نهارك مبروك هي الراجل الزين ويا حبابي وخاوتي كاع اللي راكم معايا هنايا. الله يعطيك الخير، ان شاء الله نعيط لك حاكم ونقصروا حبيبي وخويا. خاوتي ان شاء الله ربي يرزقكم الحلال. شوف الداخل، انا والله غير بيني وبينكم صدقوني بالله غير كنت راح ندير ال sport، والله غير كنت رايح ندير ال sport خاوتي. صورت لكم هادو الخريدات الزينين هادو وحبيتكم تحوسوا معايا شوية. هاليك وبعد يجوا منا خاوتي série X، X 1، X 2، X 3، X 4، والتخفيضات كاين فيهم تخفيضات خاوتي. يا كاين اللي فيه تخفيضات كاين اللي ما فيهش. المهم انا راني حاب نروح ندير شوية fitness ولا musculation، بصح وشنو على برا خاوتي. كاينه واحد البلاصة عندنا الله يبارك ما شاء الله، هذيك هنا شتوها نعم. ال Mini Cooper خاوتي راهي ب 15,000 اورو، 18,000 والى اخره. المهم هذه هي وهذا هو، ربي يبارك فيكم يعطيكم الخير. انا راه خاوتي واش نقول لكم، حبيت برك نوري لكم وراني واش درت à peu près. راني حاب نروح ندير شوية sport، اذا تحبوا تجوا معايا صلوا على رسول الله. ما الحال راه مغيم الحال خاوتي، ما على باليش علاه راه زعفان الحال. راه خاوتي حبت تصب الشتا، ما راهيش حابة تصب، اكو فاهمين. المهم خاوتي ال BM هاولي هي la maison تاعها الهيكا في مدينة لارشفارتسفالد، ورانا صورنا لكم. نقدروا نروحوا منا خاوتي الوسمو، نقدروا نروحوا منا، بصح انني حاب نروح من بكري. انا كنت نسكن هنا خاوتي في هذه الباطمه. المهم خاوتي باش نقراو التعليقات علينا وحنا علاه. بارك الله فيك جوكر، شكرا خاوتي. لازم نقعد ونقرا التعليقات، راني حاب برك نحوس بيكم شوية ونروحوا للبلاصه هذيك وين، parce que كاين واحد ال jardin كبير منا قد الدنيا. هاي دينغلينغن، دينغلينغن منا خاوتي. دينغلينغن هذه جاية في مدينة لار، لار اللي راني نسكن فيها هنايا. المهم ربي يحفظ الجميع. السلام عليكم. الاخضر بويده كمال، حنا رانا مستعمرين، ما راناش احرار باش نشريوهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. وين راك شمس سكايدي؟ راني في مدينة لار شفارتسفالد، راني رايح قلت لكم خاوتي كاين واحد البلاصة، بلاصة شابه هايلة نطرينيو فيها. هيا خاوتي نديكم معايا. مراد حمريرس الله يبارك، الله يحفظك صاحبي. لا خاوتي بلاصة زينة. شنو ما جبتش من معايا خاوتي، وانا مالف نجيب معايا sac à dos تاعي، سما لازم تجيب الماء معاك تعطش ولا غير كنت حاب نروح نطريني واحد 10 دقائق ولا، ومن بعدايا نروح للدار، parce que غير ما بديت عاودت وليت l'entraînement خاوتي. راني ضارب قريب عامين خاوتي ما اونطرينيتش. شوفوا الطريق خاوتي كيفاش يديروها هما. المهم صلوا على رسول الله خاوتي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، ما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. المهم هذه هي الدخلة تاع هذه، شو يقولوا لها، jardin ولا Garten بالالماني، ولا حديقة بالفرنسي بالعربي، هذه ال Garten خاوتي. المهم تاع l'entraînement تاع ال fitness راهم لهيكا. كاين تحبوا تدونا طريق ال vélo ولا طريق ال vélo منا هابك دوكا تضربها في النص هكذا خاوتي، شغل تبان ماشي مربي كاع. مع ان خاوتي هما ما يقطعوش الطريق خاوتي. مثلا حنايا في الجزائر، حنا في الجزائر ولا في تونس، المغرب، البلدان، يضربها منا هكذا يكوبي direct، راكو فاهمين. بصح هما ما عندهمش عقلية هذه الالمان، sérieux sérieux حتى لواحد الدرجة، حتى انت تولي ما تقدرش تعيش معاهم، راكو فاهمين. كاين الطريق هذه خاوتي الفرعية تاع ال vélo نديوها باش ما نديوش هذوك تاع الطريق تاع خاوتنا. خصنا 30 مليون سنتيم باه نشريو سيارة اسعاف خيرية لفائدة المرضى والجنائز في بني عزيز الصيف. مستاجرين، هل من باطل من ابطال البر والاحسان يفعلها؟ والله غير صح. مراد حميميرس ربي يحفظك ويعطيك الخير خاوتي. هاوليك مراد حميميرس حميريرس، هو عطانا قال لك راهم حابين يشرو سيارة اسعاف خيرية لفائدة المرضى والجنائز. اللي حاب خاوتي يتصل به يتصل به، هاوليك الرقم، وحنا ان شاء الله نكونوا دالين على الخير، وربي يحفظ الجميع خاوتي. وماذا بينا نتعاونوا خاوتي. الحاجة اللي روماركيتها هنايا والله العظيم خاوتي، وسامحوا لي على كل حال، الحاجة اللي روماركيتها كاين بزاف من المتابعين خاوتي اللي يتبعوني، غير ما تقول له حاجة تاعي معاونه ولا شغل يطفي، ما يبارطاجيش même pas like، ما يديرهاش. والله خوتي غير حشومه والله. والله هذاك النهار هذاك خونا تاع القرارم ياسين، تحية ليه، حب يدير opération، درت له فيديو والله من التفاعل zéro. عليه خاوتي صح محمد ادم تعرفوه نتوما تاع طوموبيلات، بصح يا خويا كي تكون حاجة تاع خير يا خويا سيو ديروها، partager، ما قلنا لكش مدلو، partager لعله عشان تكون سبه في السيد، راكم فاهمين. ما على باليش علاش ولينا كيما هكذا، وربي يعلم وخلاص، باش ما نقعدوش نبلبلو باطل. ربي يهدينا ويهدي امه سيدنا محمد. شوف نروحو نكوبيو منا خاوتي، منا كاينين الفاميليات، وما رانيش حاب نصور حتى فاميليا ولا حتى طفله ولا حتى انسان، راكم فاهمين خاوتي. المهم قلت لكم خاوتي، ولا غير هذاك النهار غير حشمت، انا حشمت اقسم بالله. هاي الطريق اللي قلت لكم عليها مقبله خاوتي، باش ولا غير حشمت. تفاعل zéro خاوتي في الحوايج تاع الخير. علاش نتوما مشيت تاع ناس تاع خير؟ الله يبارك لي تبعوني كاع ناس مليح، كاع تاع كاين اللي نعرفوا بالاسم وبالاخر، بصح التفاعل صفر، ما على باليش عليه. الله يهدينا ويهدي امه سيدنا محمد. المهم خاوتي اللي حاب يقدر يعاون خونا يعاونو، هكا نمد لكم الرقم. المهم السطاد راهم غلقوه من ومنا كاين غير العائلات، هم حبابنا يلعبوا هنا. هام لك هذه خاوتي تاع التسلق، كاين اللي خاوتي. هذه نشفى لها كي اليوم كي كانوا راح يبداو يبنيوها خاوتي باش يتسلقوا فيها. راكم شايفينها، تدخل منا كاين خاوتي شغل club، كاين club خاوتي، تدخل هنايا تحط حوايجك وتلبس حوايج تاع التسلق وتطلع الفوقه، وكاين entraîneur وكاع كلش. ومنا ثاني المهم خاوتي وين كاين العائلات، ومنا نهبط الكاميرا، راكم فاهمين. المهم انا حابين نروح ندوكم خاوتي، وراني حاب نروح هنايا، انا راني حاب نروح لهيك، ان شاء الله ندوكم تماك وتشوفوا. حبيت نقرا شوية تعليقات خاوتي، ربي يحفظكم ويعطيكم الخير. خاوتي موالف نجيب ال vélo vite fait. هاوليك السطاد خاوتي وحده يبكي. حنايا في الحومه عندنا سطاد معمر على العام، حنا حومه تاعنا بنزرقه عندنا معبي شحال من 50,000 ولا 60,000، عندنا سطاد واحد وحسراته. راك تشوف خاوتي هاو سطاد، هاو سطاد، وانا وين نسكن خاوتي village صغير ماشي village كبير ولا، راكو فاهمين خاوتي. المهم استناو باك شوية دوكا نوصلوا دوك نوصلوا ورانا حابين نوصلوا. صبروا شو ندور لكم parce que كاين العائلات خاوتي، قلت لكم ممكن ما تقولش راهم غالقينها. المهم خاوتي وين، لا لا ماشي فرايبورغ هذه خويا بدر، هذه la Schwarzwald تابعه لفرايبورغ. انا وصلنا خاوتي وين يونطرينيو الناس، هذا هو معالي اللي حاب يجي يونطريني خاوتي هنا يجي يونطريني. شوف دايرينها بصح الدراري هما يحبوا يلعبوا فيها الدراري بزاف، بصح هي ماشي تاع دراري، هي هالي خاوتي دايرين لهم هذيك، دايرين لهم تاع ال biceps مثلا كيما هذه، كيما les haltères خاوتي. شتو كيفاش تونطريني بها هذه، هاملي حتى اللي ما يعرفش يونطريني خاوتي راهم دايرين له، دايرين له كيفاش يونطريني كيفاش. شايف المهم خاوتي باش نحط التليفون ونبداو نونطرينيو. نقراو لكم شوية تعليقات برك. ابو بكر السلام خويا العزيز، بلا تاع مرسيدس كاوكاو نكحلو شوية، هو جاي نونطريني اليوم صاي راح تاع كاوكاو ما شاء الله، كاش نهار نجي من ناحيتك ان شاء الله. مرحبا. السلام اهلا خويا، واش راك؟ ça va لاباس؟ ça va ça va مليح مليح ولا ça va خاوتي؟ لاباس؟ راني جاي ندير خاوتي اللي تلاقيت مع واحد صاحبي. المهم كوبيو live هنا خاوتي ونتلاقاو ان شاء الله في. خليك تهضر. لا لا نبدا نونطريني انا ثاني، جاي نونطريني. ça va خويا؟ الحمد لله. المهم خاوتي ندير live العشية ولا ان شاء الله ونقصروا ان شاء الله. تهلاو في روحتكم، نحبكم في الله، صلى الله عليه وسلم. سلام.